واخيرا، ايمانويل ماكرون il a nommé le Premier ministre. الاخوان، الاخوات، ايمانويل ماكرون عين هذا الصباح وزير الاول اللي سميتو فرانسوا بايرو. وهذا فرانسوا بايرو، la plupart ديال الناس عارفينه، عارفين le parcours politique ديالو. هو président ديال Mouvement démocrate. انا بالنسبة ليا، بالنسبة للمهاجرين، عمرو هضر على شي حاجة ديال المهاجرين. كيبان لي هذا الوزير احسن من ذاك الوزير اللي استقل بزاف ديال الخطرات، حيت هو جاي بين la droite و la gauche، هو la droite modérée. وواخا عاون ماكرون في les élections تاع 2017 ولا 2021 je pense ولا 2022، فاش عاود ولا رئيس فرنسا. المهم، ولكن هو جاي في ال centre، ماشي la gauche ماشي la droite، هو كيتسمى droite modérée ولا centre gauche. هو فين كيجي هاد فرانسوا بايرو. وعمرو، قلبت على كاع les discours ديالو، قلبت على واش déjà هضر على l'immigration ولا شي حاجه، عمر قال شي حاجة على l'immigration، عمر قال بان خصنا نجريو عليهم ولا شي حاجه. كنتمنى هذا الوزير يكون مزيان، ونتمنى القوانين اللي غادي يخرج يكونوا حتى هما modérés، ما يكونوش صعاب بحال l'extrême droite ولا la droite نيت اللي داروا هاد، اللي باغيين يديروا دوك القوانين اللي صعبوهم على المهاجرين. المهم، هذا كيبان ليا احسن، نخليو هذا ونشوفوا la suite ديك الساعه. دابا هو غادي يدير الحكومة ديالو، غادي يشكل الحكومة ديالو، ونتمنى ان شاء الله من هنا لجونفي نشوفوا شنو غادي يديروا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المهم، بغيت نوصل لكم بان الوزير الاول راه دار في فرنسا، الحكومة دابا غادي يصايبها، ونتمناو la suite في القادم ان شاء الله، والتوفيق للناس كاملين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.